خليني اطلع فوق اورجيكم شو سوى. هنا هتكون في خزانة، هون الحيطة دخلها لجوا، الحيطة هاي خلاها لبرا بس دخل الجزء هذا لجوا عشان هيسويها خزانة او دولاب. الشبابيك هون هتتغير، هنحط ضواو طبعا. الحيطة دخلها لجوا مثل الغرفة الثانية، وحتى هون كمان دخلها. طبعا هذا كله هيتسكر وهيصير شكله كويس. هنحط إنارة هون. الخزانة هاي هتضلها مكانها، بس هنحط ضوء جوا ونحط باب ونصلحه.